السلام عليكم. اليوم ان شاء الله عندنا SH robot. الا شفتيها غتقول الموتور ما غاديش يتنقى، ما غاديش يرجع جديد. غادي نخدموا فيه ان شاء الله. اليوم حضرنا ليه ال pièces كامل، غادي نصلحو، غادي نرجعوا الموتور جديد. هذا الموتور وصلني من كازابلانكا. تحياتي الدراري ديال كازا، وتحياتي من طنجه للكويره، والله يسر الامور للجميع. غادي نتوكل على الله في الخدمة، غادي ندير démontage باش من بعد نغسل الموتور. المهم غادي تشوفوا المراحل اللي كيدوزوا منهم الاصلاحات. الله يسر الامور. Nice. سالي démontage، بقى ليا غير الكادر بوحدو، ال pièces كامل غيتشونجا. الماكينة راه ماشية مكوليه، هادي غادي نركب ليها ماكينة اخرى ومزيانه. شو هاد الحالة اللي رجعني هاد الموتور كبيرة. شوف شوف شوف، الحمد لله على كل حال. هاد التماره في هاد الخرداش هادو راه ما يمكنش. المهم المرحلة الاولى هي démontage، المرحلة الثانية غادي نيطواي الكادر، عاد من بعد غادي نركب ليه ال pièces بشوية بشوية. اما غادي تخدم هاد الموتور في نهارو تعواج ليا شي ضلعه ولا شي حاجة. كاينه الخدمة بزاف في هادشي ديال التعاويد، كاينه الخدمة بزاف. تصنع موتور وما تعاودوش والله. الا كان في الصنع كيكون داكشي نقي، وكل واحد كيدير حاجة. اما انت غديمونطي غتفرشك الموتور كامل وغادي تجمع فيه بوحدك كامل، راه صعيبة. المهم داكشي غيطلع زوين. تحياتي الدراري ديال كازا، هاد الموتور وصلني من كازا. تحياتي للمدن، جميع المدن من طنجه للكويره، خوتنا الجزائريين، الجالية، تحياتي لهم حتى هما. المهم الله يسر الامور. ال pièces كامل غادي يتعاود. ها ال pièces ديال الموتور ما بقى فيه والو، ها الكادر وصافي، ال serge، ال carter، ما بقى والو، حتى حاجة من صالحه. المهم l'installation جديدة، الماكينة نقية، carénage يكون جديد complet، ما غاديش نصبغ، carénage complet. غادي نحيد ال pièces زونكا، راكم عارفين الخدمة كديره الدراري. المهم الله يسر الامور. ها الكويدر ديالنا عقلوا عليه الدراري كي كان وكي غادي يولي. تحياتي لكم la famille. اخر حاجة هي اللوغو ديالي غادي نركبو، وهنا فين غنسالي الخدمة. الخدمة راه طلعات، الموتور راه طلع جديد كيف ما شفتوا، راه كان مكرفس. دابا شنو خاصو؟ غير واحد الغسله ويبان الموتور احسن ان شاء الله. ساليت الخدمة، pièce راه تنقاش، يا سلام داكشي راه زوين. شو كي كانش وكي ولاش، بزاف ديال الخدمة باش ولا الموتور بحال هكا. الموتور دابا شنو خاصو؟ واحد الغسله غيتنقى اكثر، حيت الموتور بقى محطوط لواحد المدة بزاف، راكم عارفين الغبرة وداكشي. المهم راه يتنقى غيرجع مزيان ان شاء الله. السريج راه d'origine، هذا راه ما غلفشو ما والو، خديتو مع ال pièce. بالنسبة لل pièce راه كامل تعاود في الموتور، راه حتى حاجة ما ديال الموتور، غير الكادر بوحدو اللي ديال الموتور. تحياتي للدراري كاملين، الله ييسر لكم، واللي ما عندوش الله يوجد ليه. نتشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما عرفناش الفيديو الجاي شنو فيه بالضبط، المهم راكم عارفين كتكون شي حاجة زوينة كنبارطاجيها معاكم، واخا مابقاش درت الفيديوهات بزاف غير مع الوقت الدراري. المهم ان شاء الله نتمنى فيما كانت عندي شي pièce ولا كانت عندي شي خدمة نبارطاجيها معاكم. الله ييسر الامور للجميع. ما تنساوش الدراري كومونتيرات زوينين، الحمد لله راه كومونتيرات زوينين كاينين، غير les partages الدراري، دعموا خوكم ايوب. الله يسهل عليكم و la famille.